الله أكبر، الله أكبر. قصف عنيف على الريف الشمالي لمحافظة حمص بواسطة دبابات التي 72. الله أكبر، الله أكبر. هلا بترفع هيك هيك يا شباب. بعدوا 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 عن المنطقة.